شو الباور بوينتس. دونك نجيو هنايا كنمشيو ملي انستالينا لا سويت مايكروسوفت اوفيس راه تانستالا الوورد وتانستالا الاكسل وتانستالا الباوربوينت وتانستالا لاكسس. هما اللي عندنا في البروغرام عاد تانستالا حوايج اخرين. دونك مشينا لميكروسوفت اوفيس ونكليكي على كاين ها هو لاكسس هو الشابيتر سويفون. مي دابا غنبداو بلو باوربوينت. فوالا هو هذا الباوربوينت. فوالا اول حاجه كون فوز اوفغي هذاك لوتي، اول حاجه كيعطينا بحال ديما لي دي زابليكاسيون ولا لي دي بريزونطاسيون، لي دي ديرنيير بريزونطاسيون اوفيرت. وهادو هما اخر 10 الحوايج انا كنت حال. وكيعطينا هنا عاوتاني دي موديل اللي هما واجدين اللي نقدروا نخدموا بهم. سينو كنخدموا بواحد لا نوفيل بريزونطاسيون اللي فيه ونقدروا من بعد ابليكيو على الموديل. دونك اللي بغيتي مثلا، الا لاحظتوا انا ملي كنبوستي الكور كنلونسي هذا الموديل هذا، نقول مثلا كنكليكي عليه وكندير كريي. هذه اللي كندير لكم في البروميير باج ديال لي فيديو. كنجي هنا كنكتب انا غالبا كنكتب كور مطوي ولا كور بيروتيك ولا كور هذا، كندير هنا باغ اكزومبل كنكليكي هنا كندير كور بيروتيك. فوالا وكنجي كندير هنا باغ اكزومبل بريزونتي بار مسيو مطوي وصافي. وكنبدا نكري في لي ديابوزيتيف ديالي. دونك هذه سي نوتر بروميير ديابوزيتيف، هاي سميتها ديابوزيتيف 1. بغيتي تكري اون اوتر ديابوزيتيف كدير اونطري، كيبداو يتزادوا هنا لتحت. فوالا كيقول كليكي ايسي بوغ اجوتي ان تيتر، مثلا نقولوا حنا شابيتر 1، كتبوا هنا مثلا انتروداكسيون. فوالا وهنا هاد الباوربوينت ماشي بحال الوورد، هذا سي بور رياليزي دي بريزونطاسيون، يعني بور بريزونتي واحد لو ترافاي ولا واحد البروجي. ولا نتوما ملي غتخرجوا ديروا ستاج ديال بروجي دو فان ديتود ولا بروجي دو فان دو فورماسيون، راه في الاخر كتجيو كتبريزونطي بالباوربوينت، ما كتبريزونطوش بالوورد. دونك باوربوينت كنديروا فيه غالبا غير لي مو كلي. يعني انت بغيت تهضر على شي حاجه، مثلا ستاجيتي في لوفيس ناسيونال ديال الالكتريسيتي ولا ستاجيتي في شي شركه، كدير هنا غير لي مون كلي، مثلا شحال عنده في ليفيكتيف، شحال عنده في هذا، شحال عنده في هذا اكسيتيرا. اوكي نقولوا مثلا 10000 امبلوايي باغ اكزومبل في هذيك الشركه اللي ستاجيتي فيها انت، دير اونتري عاوتاني تكتب شيفر دافير وتقول مثلا راه هو 5 المليون ديال الدرهم مثلا، ثلاثة ديال الدرهم اكسيتيرا. ولكن انت ملي غتبدا تهضر راه ما غتبقاش تقرا لينا غير هاد 10000 امبلوايي ولا شيفر دافير، كتبقى ديفلوبي. يعني كتهضر هاد الشيء بحال ان ميموراندوم كيعاونك غير تعقل على شنو باغي تقول، شنو هما لي بوين اللي باغي تهضر عليهم. دونك ديما في لي بريزونطاسيون كتلقى غير لي بوين كلي. ولكن نونبيش كو ديك الهضره اللي غتقول خصك تكون عارفه، يا اما كنديروها في كوم اون لانسير كوم سو فورم دان كومونتير، غنوريكم كيفاش، وكنترينيو عليها مزيان باش ما كيبانوش ديك لو كومونتير لهذاك السبيكتاتور اللي غيشوفك انت شنو كتبريزونطي. دونك كنحاولوا ما امكن ما تكونش اونكومبري، ما تكونش عامره بالكتابه. كنديروا غير 4 3 لي فراز 5 لي فراز ماكسيموم ولا 5 لي تيغي وصافي، وكدوز ديابوزيتيف اخرى. بغيتي تسيبريما ديابوزيتيف كتسيليكسيونيها وكدير سوبريم، هي مشات. بغيتي نوفيل ديابوزيتيف اونطري، ها هي جات. بغيتي وحده اخرى اونطري. بغيتي تسوبريميها ولا تدير فيها شي حاجه كتكليك عليها بالضروه، كاينه هنا نوفيل ديابوزيتيف، سوبريمي لا ديابوزيتيف، بوبليي ديسبوزيسيون. وغنبداو نشوفوا هنا ديسبوزيسيون. بغيتي مثلا نقسم على جوج يكونوا فيها دي كولون ولا هذا. فوالا هنا باغي عندك دو طابلو باغ اكزومبل، تقول هنا طابلو 1 وتجي هنا تقول باغ اكزومبل طابلو 2، ودير هنا واحد ليماج ديال طابل 1 وطابل 2. دونك هادشي غنحاولوا اكسبلوريه، اون فا ايسي دو ليكسبلوري دقه دقه. دونك هنا هادشي كامل علاش وريتكم غير باش كومون كريي واحد لا ديابوزيتيف ولا واحد لا بريزونطاسيون باوربوينت ابارتيغ دان موديل. دونك انا بغيت جو في سويفر هذاك لونشينمون اللي مولفين كنديرو تنقراو لي موني با عاد نوليو نتريتيو هادشي. دونك انا جو فوز اي مونطري هاد لو موديل هذا. دونك سون دي موديل اللي كي سون ديجا بري، il suffit de les modifier كتانسيري لو تكست ولا هذا. نونبيش كو حنا في الاول اون فا كريي نوتر بروبر ديابوزيتيف، غنديرو نوفيل ديابوزيتيف بحال كيف شفنا في الاكسل. فوالا عطاتنا هاد الشيء هذا. نو ما خصهاش تعطيني هادي بلاتي. فوالا غنديرو فيشيي نوفو نوفيل بريزونطاسيون. فوالا هي خاويه. كيقول كليكي بوغ اجوتي هذا، نقولو مثلا رابور دو ستاج. فوالا هذا هو التيتر. غتقول بريزونتي بار ليتيديون ولا ليتيديونت فلان فلاني، تقول بريزونتي بار مسيو طاق شي حاجه.
اوكي. بغيتي تكحز هادي تقدر تهبطها لتحت، تقدر تجيبها هنا تجيبها هنا تجيبها هنا فيما بغيتي، دونك تقدر تحطها. بغيتي كاع ما بغيتي تكتب والو ما تقول كاع بريزونطي، سيبريمي هادي خليها رابور دو ستاج، سيليكسيوني هادي، سيليكسيوني هاد الثانيه وسيبريميها، حنا سيليكسيونيو بحال هكا ونسيبريميو صافي ونخليو رابور دو ستاج. او بيان سور هنايا هاد رابور دو ستاج الا مشيتي غير الاكوي راه كاع داكشي اللي قرينا في الوورد كاين، غادير لي بحال هكا. تقدر تبدل لا كولور دو تكست، تقدر دير اون غرا، تقدر دير سولينيي، دير ايطاليك، فوالا. تقدر دير اللي بغى كاع داكشي اللي كنا شفنا في الوورد، تكبر لا طاي، تصغر لا طاي، غيدوير ولا اغروندير، فوالا. دونك داكشي كامل اللي كنا شفناه. هناك شنو عندنا اخر؟ عندنا رومبليساج، فوالا. بوفي فير واحد لا كولور دو رومبليساج. بون نقدر نكبر هادي بحال هكا، وهاد هادي نحاول نسونطريها، ما جاياش مسونطريها، فوالا. ندير لها بحال هكا، با اسيي دو لا سونطري، لونطالي هذا، كونترول زد وندير لها بحال هكا انا كاع، فوالا. ونجيبها هنايا باغ اكزومبل. دونك لاحظوا هنا درت واحد لا كولور دو رومبليساج. شنو نقدروا نديرو اخر؟ اون فوا كتكليكي على هذا كيخرج لك اوتي دو ديسان، فوالا. بغيتي تبدل ستيل كتبه، انت تبين لينا هاد لي ستيل، تبدل لنا هاد الشيء، فوالا. ازال شي ستيل اللي عجبك. الكونتور، فوالا. هنا كيعطيك ديجا واحد الغومبليساج، واحد الكولور دو تكست اللي ديجا واجدين، تقدر تخدم بهم، ولا دير غير هكا خلي التكست مكتوب بحال هادي. لي كونتور تقدر تبدل لا كولور ديال الكونتور، مثلا بغيتي ديرو بالزرق فونسي، او تبدل الكونتور وداك الكادر. الغومبليساج بيان سور اون بو شوازيغ هذيك لا كولور، هاد جو لي ديجا تيستي. لي زيفي تقدر تقول اومبر غيبان الخيال، غتبان. بون هنا تقدر دير ليفي اللي بغيتي، شوف انت اللي عجبك. نديرو هذا مثلا كيبان لنا هذاك لومبر اكسيتيرا. دونك هنا غنرجع لاكوي، فوالا. كليكي هنا وغنرجع لاكوي. دونك هنا نوفيل ديابوزيتيف تقدر تجبدها من هنا، دير ديابوزيتيف هنا تعزل اش من ستيل ديال ديابوزيتيف بغيتي. واش بغيتي وحده فيها غير ان غرون تيتر وتحت منها شي حاجه، ولا بغيتي ديابوزيتيف غيكون فيها مثلا واحد العنوان يكونوا فيها دي تيغي، ولا بغيتي ديابوزيتيف فيها دو كولون، ولا بغيتي في هذا الشكل. شوف انت هذاك لو تكست اللي كنتي في انسيري سور لا ديابوزيتيف شنو هو الشكل ديالو. دونك غالبا حنا كنخدموا بهذه. هذه علاش كتقول مثلا انتروداكسيون وكتبدا تهضر، كدير لي بوين ديال انتروداكسيون، وعاوتاني كتمشي هنايا سالات لانتروداكسيون كتمشي لهذه عاوتاني غتقول غران 1 باغ اكزومبل، وتدوي على شابيتر 1 تقول هذا هو الشابيتر 1 عاوتاني، وكتانسيري هنا لي تيغ ديال شابيتر 1 اي انسي دو سويت. بون هادو هما غالبا هما لي بلي اوتيليزي. نونبيش كو بغيتي اون نوفيل ديابوزيتيف اللي فيها مثلا دو كولون تعزلها بحال هكا، ودير مثلا هنا واحد ليماج، دير هنا واحد ليماج. دابا نوريكم كومون لي زانسيري. تقول هنا باغ اكزومبل طابلو، هذا نسميو باغ اكزومبل غران 1 بيتي 1، وغيكونوا فيه لي طابلو. اون فا انسيري ايسي هنا واحد طابلو هنا واحد طابلو، هما ديجا انسيري ان طابلو مي بلا ما نحرقوا المراحل. نسالي مع اكو عاد نوريكم كومون انسيري هذوك لي طابلو اكسيتيرا. دونك دابا حنا شنو درنا؟ يلاه اون ا كريي واحد لا نوفيل ديابوزيتيف ولا واحد لا نوفيل بريزونطاسيون، اون ا انسيري دي ديابوزيتيف. لا مانيير لا بلو رابيد بوغ انسيري ديابوزيتيف هي تكليكي على هادي تبقى دير اونتري، كدير اونتري كيبداو تانسيريو لك لي ديابوزيتيف، فوالا. كيعطوك في هاد الستيل. بغيتي تسيبريميهم ما كتسيليكسيوني كتبدا دير سيبريمي، فوالا. سيبريمي سيبريمي كنكليك على لا توش سيبريمي دو كلافيي كيتسيبريماو. دونك هنا درت نوفيل ديابوزيتيف، قلنا تقدر تعزل ديابوزيتيف اللي بغيتي. هنا ديسبوزيسيون، ها هما عاوتاني لي ديسبوزيسيون راه ديجا شرحتهم. هنا كتبقى السميه اللي كتبدل. راه في ديك نوفيل ديابوزيتيف راه اون اوري بي شوازيغ هذيك لا ديسبوزيسيون. rétablir هي retour en arrière. الا ما فهمتيش شي حاجه كتحط عليها الكورسور. اش كيقول لك؟ rétablir la position, la taille et la mise en forme des espaces réservés de la diapositive à leurs paramètres d'origine. يعني جديتي انت واحد لا ديابوزيتيف بدلتيها حتى عييتي وبغيتي تردها كيف كانت، غدير rétablir تولي لك مثلا بحال هذه كانت هي بار ديفو بحال هذه بدلتيها. نجربوا حنا كاع نديروا مثلا هذه ونمشيو نسيبريميو هذا، فوالا. نسيبريميو هادشي نشوفوا هادشي اش غيعطينا، فوالا. نسيبريميو عاوتاني هذه، كنسيليكسيونيها، كنسيليكسيوني الكارو وكنكليك على سوبريمي، وغنمشي ندير لا ريطابليغ. شتي درت ريطابليغ غنرجعوا ليا كيف كانوا.
اوكي. الا درت كونترول زد عاوتاني غندير مارش اريير، غنبقى ندير كونترول زد، انا رجعت ليطا انيسيال. انا ما حدي كندير كونترول زد ما حدي كنرجع لداكشي اللي سوبريميتي. دونك هذيك غيطابليغ كترد لك ديابوزيتيف كيف كانت. نعاود هنايا فرضا حيدت هذا، حيدت هاد الكارو هذا، وبغيت نكتب هنا بونجور. جينا هنا درنا غيطابليغ، ها هو رجع لينا هذاك الكارو اللي كان، يعني كيرجع لينا هذاك الشكل اللي كانت عليه لا ديابوزيتيف، لا تاي اي لا ميز ان فورم دي زيسباس ريزيرفي. دونك ما عجبتنيش هادي غنسوبريميها. شنو نقدروا نديرو عاوتاني؟ غيطابليغ شنو سيكسيون، اجوتي اون سيكسيون، نديرو واحد لا سيكسيون. فوالا. بون انا لي سيكسيون غير باش نوليو نمشيو ليهم، نخلي هادي حتى من بعد، ندير لا كونترول زد باش كنوليو نمشيو لواحد لا سيكسيون ديريكتومون، نخليو هادي. بون هنا شي الاخر بان لي راه فحالو فحال الوورد، وفحالو فحال الاكسل اللي شفنا. لو ستيل دو بوليس، لا تاي دو بوليس، اغروندير، ريدوير. هاد غرا ايطاليك سولينيا ديجا دوينا عليهم. شنو باقي لنا اخر؟ نديرو شي حاجه اللي جديده، نكتبو مثلا هنا بونجور ونشوفو شنو نابليكيو عليها. بيان سور هنا ملي كتكتب بونجور راه نورمالمون هنا مولف كيخرج لنا ديك الراكورسي ديال هادو. فوالا الراكورسي ديال لي ستيل دو بوليس، ولا بغيتي ديرها اون غرا، ولا بغيتي تسونطريها، ولا بغيتي هذا كيخرج لنا ان راكورسي ديالو. سينو انا نقدروا نجيو هنايا نبدلوا لا طاي. وهادشي كله عرفنا. نشوفوا هادي بغيتي تباريها غدير بحال هكا، غدير لا باغي. اوكي. شنو هي هادي؟ اسباسمون اونتر لي كاركتير، اجوتي واحد لاسباسمون اونتر كاركتير. دونك غنحيد بعدا هذاك الخط اللي درت، وغنكتب شي حاجه بعدا باش يبان لكم هاد لاسباسمون اونتر لي كاركتير. غادي نكتبها بحال هكا، ونكتبوا بونجور، بونجور، bienvenue à casa باغ اكزومبل. ونمشيو نجربوا هذاك اسباسمون اونتر لي كاركتير. نسيليكسيونيو هادشي ونديرو لاسباسمون، ونديرو مثلا اسباسي. لاحظوا معايا المسافه ما بين دوك لي لتر ولات كتكبر. الا درتي غابروشي كتصغر، الا درتي نورمال راه عاديه، الا درتي اسباسي كتولي هذيك المسافه اونتر لي لتر غدا وكتكبر. الا درتي تخي اسباسي عاوتاني راه كتزيد تبعد هذيك المسافه بيناتهم. هاي تخي اسباسي، تخي اسباسي و اسباسي، هاي تخي اسباسي اسباسي. فوالا ها اسباسي، ها تخي اسباسي. نورمال راه هي اللي كنخدموا بها عاديا. هنا عاوتاني بغيتي دوز من المينيسكول للماجيسكول، ديجا شفنا ما تكليكي على ماجيسكول كتبها ولات ماجيسكول. غتمشي هنا عاوتاني ترد مينيسكول، وخلينا الحرف الاول ديال الديبي د لافراز ماجيسكول. شنو عندي هنا؟ بخومييغ ليتر دي مو اون مينيسكول اون ماجيسكول. فوالا كل كلمه لا بخومييغ ليتر ديالها ماجيسكول. فوالا. غالبا حنا نخليو غير هذيك ديال لا بخومييغ ليتر ديال لا فراز ماجيسكول اون ديبي دو فراز. بون شي الاخر راه باين. شنو عندي اخر هنايا؟ لا كولور دو بوليس ولا لا كولور دو تكست. غدير لها بحال هكا، دير مثلا احمر، ولا تعزل شي كولور، تعزل زرق، ولا تعزل شي كولور. هنا افاسي توت لا ميزون فورم. دونك هاديك افاسي توت لا ميزون فورم ديجا درناها. فرضا درتي لا دي غرا ودرتي سوليني ودرتي ايطاليك وباريتيها، غنمشيو هنا نديرو افاسي توت لا ميزون فورم، هي رجعت كيف كانت في الاول. دونك كاع داكشي اللي ابليكينا عليها مشى. نعاودها، غنعاودها في وحده اخرى. نكتبو هنا باغ اكزومبل بون فيت، بون فيت. واخا خص هاديك الشابو مي ماشي مشكل. كليكا هكا دير بون فيت. الا مشينا وسولينيين اون لا سولين ونديرو ايطاليك وغرا، نبدلو لها كاع هادشي، وغنديرو غير طابليغ لا ميزون فورم. ها هي رجعت كيف كانت في الاول. فوي رجع، مشات لا كولور دي تكست كون شونجي، مشى الغرا، مشى ليطاليك، مشى السوليني، مشى كلشي. دونك هادي اش كدير؟ effacer toute la mise en forme. يعني كاع لي موديفيكاسيون que vous avez apporté à la phrase ولا au texte il va être supprimé. بون هنا عاوتاني شنو غنحتاجو؟ نزيد نانسيري شي حاجه اخرى. نكتب بون فيت، بون عيد، بون فاكونس. يلا بون فاكونس، بون انيفرسير. دونك كتسيليكسيوني هادشي. شنو هما لي ليست طابيس اللي عندك؟ سوا دير هاد لي ليست ولا هادو ولا هادو. كتزوق غالبا في لي ديابو كنخدموا بهادو، ضروري كنخدموا بهاد لي ليست طابيس، حيت قلت لكم انا الديابوزيتيف ولا البريزونطاسيون باوربوينت اون جينيرال كتصلح غير باش نحطوا دي بوين
pour nous rappeler de quoi on va parler. دونك ماشي كنحطوا فيها التكست كامل. الا كان فيها التكست كامل ما كتجيش مزيانه، كتجي سيغ شارجي. ديجا هما شو ما مخليش لنا واحد ليسباس باش نكتبوا بزاف ديال الحوايج، بقى غير واحد بوتي اسباس باش نانسيريو سو جونغ دو ليست بيس. دونك هنا شنو سميتها هادي؟ سميتها لي بيس. دونك هنا فو بوفي كريي دي ليست بيس. اوكي بيس هذا اللي بغيتي، اللي ارتحيتي فيها. وانا غالبا كنخدم بهادي. شنو عندي هنا؟ بغيتي دير نوامر، غدير عاوتاني نوامر، يا اما واحد جوج ثلاثه، يا اما بحال هكا، يا اما ا بي سي، يا اما ا بي سي بحال كيف شفنا في الوورد. كاين لي نيميرو رومان وكاين لي نيميرو العاديين. خليو هادي. شنو نقدروا نديرو؟ بيان سور هنا التكست راه الي اليني ا غوش، تقدر تسونطريه. vous pouvez l'aligner à droite, vous pouvez le justifier. aligner à droite الا كنتي كتكتب بالعربيه بون هذا جوستيفي كتجي مزيان، مي هنا ما غتبانش لنا مزيان حيت ما وصلش لنا التكست للحافه. جوستيفي كتبان لنا في الوورد حسن باش كيجي هذاك تكست مكتوب كامل، كاع لي فراس كيحبسوا في اون ميم ديستونس ديال لي مارج ديال لافوي، كيجي داكشي بريزونطابل. كنا شفناها حتى في الوورد. بون هنا شنو عندي؟ هادو غريزاتر ما عطينيش. شنو نقدر ندير هنايا؟ فوالا augmenter le niveau de liste, augmenter le niveau de retrait. شوفوا هادي ندير augmenter le niveau de retrait. فوالا غادا وكتبعد ليا على هذيك لا مارش غوش. بغيت نرد عاوتاني نرد لا مارش دغوات. هذا هو لو نيفو دو روتري. هو لو روتري شحال غتبعد لينا على هاد الحافه هادي، على هاد لا بوردور. دونك في الاول كتكون غير اوغمونتي حيت اصلا هذا هو لو نيفو، اقل نيفو اللي نقدر نبعد به على لا بوردور. سينو عاوتاني تقول له هنا اوغمونتي، ها عاوتاني غيدوير، ها هو كيرجع اوغمونتي. نقدر نسيليكسيون منها كاملين، نديرو بحال هكا وندير لها بحال هكا كاملين ونكحزهم، ونقدر كاع نرجع نكبرهم. هو راه ملي كونتي لوغمونط هذاك لو نيفو دو ليست كيصغرهم. بون تقدر ترجع انت تكبرهم عاوتاني. فوالا بغيتي ترجعهم كيف كانوا غترجعهم بحال هكا. فوالا بغيتي تكحزهم شويه بحال هكا خليهم هكا شويه. شو حتى شنو باغي دير؟ بون انا تي بو اكري كيلكو شوز نكتبو كور باغ اكزومبل. فوالا حنا غاديين مزيان، حنا راه باقيين في اكاي. سالينا حد هنايا. شنو باقي لي هنايا؟ شنو قايل لي هنايا؟ اورينتاسيون دو تكست، موديفيي لورينتاسيون دو تكست، لو سونس فيرتيكال امبيلي او افيكتيو اون روتاسيون. سيليكسيوني هذاك لو تكست. اوكي وهذه ما كانش عندنا في الوورد. تقدر تقلبو بحال هكا، تقدر تقلبو بحال هكا، تقدر تقلبو ديرو امبيلي. بون هذه ما تفهم فيها حتى زفته. دونك بحال هكا كتقلبو شفتي كيفاش باغي تقاد التكست هذا. بون هنا كنبدلو لورينتاسيون، خليوها اوريزونتال. دابيتود سي اوريزونتال، مي بغيتي تقلبها انا وريتك كيفاش تقلبها. خليوها اوريزونتال. شنو هي هادي؟ aligner le texte, modifier l'alignement du texte dans la zone de texte. Voilà. واش بغيتي يكون aligné au milieu ولا aligné au haut؟ هو باغ ديفو كيكون en haut. بغيتي يكون aligné en bas راه كيهبط، كيتاليني لينا لتحت ديال لا ديابوزيتيف. دونك نخلي en haut احسن. شنو باقا لي هادي؟ convertir en graphique smart. بون هنا ما عنديش شي دوني اللي غنكونفيرتي للجرافيك. بون هنا ما غيكونفيرتيها ولكن سا سي غيان. بون كنت درنا هنا كونفيرتينا باش نوريكم شنو هو ان جرافيك سمارت. مي هنا ما عنديش زعما نورمالمون ديك الجرافيك ملي كيكون عندي الداتا وباغي نحولها شي اورغانيغرام ولا شي حاجه. مي هنايا بون عطاتنا هذا الشكل، مي ما صالحاش ليا انا لهاد الشيء اللي درت هنايا. بون بغيتي تموديفي عاوتاني هذا راه غتبقى تبدل لي هنا في لي كولور، تبدل لي في هادشي كامل تبقى تبدلو. بغيتي تبدل لي هاد الستيل بحال هكا يولي بحال هكا، بغيتي تردو بحال هكا. غيطابليغ لو غرافيك رجع كيف كان النهار الاول. كونترول زد رجعو كاع كيف كنا، احسن لينا. اوكي نزيد وحده هكا. فوالا كنا في كور بحال هكا. فاكونس بيان سور كاين دي فوت دورتوغراف، كتكليكي ضربه وكتصحح. كيعطيك دي بروبوزيسيون بور كوريجي هذاك لو تكست. اوكي دونك هنا حيت ماكتيفين ديك لا كوريكسيون اوتوماتيك. دونك هنا غادي مزيان. سالينا هادشي كامل، سالينا ديابوزيتيف، سالينا بولي، سالينا باراغراف. بقى لينا الديسان. هنا بيان سور فو بوفي انسيري هاد لي زوبجي هادو. فوالا انسيري لي فورم. ندير واحد لا نوفيل ديابوزيتيف وندير هنا اون فا اسيي دانسيري اون فورم. كليكي هنا. هنا كنكتبها كنخربق. كنترول زد نكليكي بعدا هنا
ونانسيريو هادي شي باغي تانسيري واحد لافلاش، بغيتي تانسيري واحد لافلاش بحال هكا، بغيتي تانسيري واحد النجيمه، كاع هاد لي فورم هادو راه كنا شفناهم في الوورد ما تبدل حتى حاجه. هادي ما عرفتش شنو هي هادي، كتبقى ترسم اللي بغيتي. فوالا. بيان سور سي فولي ديفلوبر هنا عندك كاع لي فورم. بغيتي هاد خونا هذا كيضحك، وبيان سور كتكليكي عليه وكتبدل هادشي راه ديجا شفناه في الوورد. تبدل ليه لا كولور، تبدل ليه كاع اللي بغيتي. فوالا دير ليه بحال هكا لي في، تبدل ليه لي في، تبدل اللي بغيتي، هادشي كاع شفناه في الوورد. لو كونتور ديال التكست ديرو مثلا خضر. لو رومبليساج بدلو، هنا ما تبدلش لينا. لو رومبليساج ما تبدلش لينا هنا، ما تابليكاش عليه، سي بيزار. سينو كليكي عليه بالضربه ونشوف. كليكينا عليه بالضربه شنو عطانا؟ موديفي لو تكست، موديفي لي بوين، ميتر او بروميير بلان. بون هنا تكون شي ايماج تحت منه كنديرو اون بروميير بلان. هادشي كله غنشوفو في لي تي بي. ولا طاي لي بوزيسيون بيان سور فو بوفي اغروندير ولا فو بوفي ريدوير هذيك لا طاي ديالو. فوالا كيف بغيتي تحركو تهزو كيما بغيتي. شنو بغيتي دير؟ بغيتي تسيبريمي كتكليك على سيبريمي. بغيتي تسيبريمي ديابوزيتيف كنرجع كنسيبريمي بحال ماك. دونك هنا on a appris à insérer des formes. Bon, on a organisé. Je n'ai pas organisé. Réorganiser les objets de la diapositive en modifiant leur ordre, leur disposition et leur rotation. شد هذه بحال هكا ودير organiser ودير مثلا avancer. هنا ما خصني تنانسيري دي زوبجي. دونك هادي تنشوفها في التيب احسن. وهنا l'alignement centré en haut aligné en haut داكشي راه باين. هادشي كتبقى تجربو راه كتعلم لي اليني اون با. كتاليني اون با هادشي ديجا درناه. وهنا ملي يكون عندنا لي زوبجي غنشوفو احسن. لي ستيل رابيد. فوالا هنا كتابليكي ان ستيل. ان ستيل راه هو واحد لا كولور دو تكست، واحد لو فون كتعزلو ديجا واجد تقدر تابليكيه رابيدمون. دونك كتشوف ستيل ديجا اللي واجد. بون بيان سور بوفي موديفي لو كونتور عاوتاني، ها هو ديرو في هاد اللون هذا. ولو رومبليساج عاوتاني تقدر انت tu peux le définir à toi-même. هذاك ستيل رابيد كينقصوا عليك هاد الخدمه هادي. بلاص ما اوليو دو ديفينير هذاك لو كونتور ولو رومبليساج ولا في، كتجي هنا ستيل رابيد كتخدم بواحد ستيل اللي ديجا عندك واجد. بون ريشيرشي الا بغيت تقلب على شي كلمه مثلا غدير ريشيرشي وتقول بونجور، تقلب على بونجور دير اونطري. ها هو لقاها بونجور. كانت شي بونجور اخرى في جهه اخرى غدير اونطري غيلقاها. سينو غيقول لك راه صافي ما كاين والو. سوسي اي لا ديرنيير كوريسبوندونس تروفي. بغيتي دير رومبلاسي لا كاس. ريسبكتي لا كاس هي تحترم الماجيسكول والمينيسكول. فرضا نقول لي دابا بونجور وندير ليه بي، ندير ليه بي ماجيسكول ونقول ليه قلب لي على بونجور. اه. ولا نقول لي دابا بي بونجور وندير ليه ار ماجيسكول وندير ليه سويفون. ديزولي نو نافون با تروفي سكو فو ريشيرشي. ما لقاهاش علاش؟ حيت انا قلت ليه ريسبكتي لا كاس. يعني كيشوف حتى هاد لي كاركتير واش ils sont ماجيسكول ولا مينيسكول. الا قلت لي نو با ريسبكتي لا كاس ريشيرشي هو لقاه. واخا درت هنا ار ماجيسكول ما كيحترمهاش. المهم كيقلب على ار، كيقلب على او، على او ان. هذا كانت ماجيسكول ولا كانت مينيسكول. مي سي فو كوشي ريسبكتي لا كاس غدير لي ريشيرشي ما غيلقاش بونجور. اوكي حيت هنا الار مينيسكول. ماجيسكول ترد مينيسكول عاد لقاها تقول لي دابا قلب ها هو لقى لينا بونجور. دونك كاينه ريشيرش راه ديجا كنا شناها في الوورد شناها في الاكسل. رومبلاسي مثلا تي في رومبلاسي بونجور بار بونسوار، تقول لي بدل لي بونجور بونسوار مثلا في ديك لا بريزونطاسيون بلا ما نقول لي ريسبكتي لا كاس. سويفون. فوالا ها هي ونديرو رومبلاسي تو. فوالا ها هو دار لنا بونسوار بلاصه بونجور. تقدر تقول لي رومبلاسي بون ودير موفيز ولا دير شي حاجه، راه بيان سور غيرومبلاسي لنا داكشي كامل. قول لي مثلا بدل لي بون، بدل لينا بموفيز. موفيز فوالا. وتقول ليه رومبلاسي تو باش كاع الكلمات اللي بادين اللي فيهم بون يبدلهم لنا بموفيز. فوالا شحال لقى جوج. اوكي. دونك هنا كانت عندنا بون فيت ولات موفيز فيت، كانت عندنا بون فاكونس ولات موفيز فاكونس. بون بيان سور نقدروا نانفرسيهم ديك الساعه نقول ليه لا شتي هاد موفيز دير لنا بون نجي ندير له هنايا. فوالا ونديرو هنا بون نرجعها كيف كانت ونديرو رومبلاسي تو. ها هو رومبلاصا عاوتاني ردم لينا بون فيت بون فاكونس. وحنا سالينا هذاك لونغلي اكوي. دونك فيه بزاف ديال
لي بوين اون كومون مع الاكسل ومع الوورد. شنو اللي زايد هو هاد الكرياسيون ديال لي ديابوزيتيف. اوكي، هي اللي زايده شويه، ولي ستيل ديالهم ولي كونتور ديالهم. دونك هذا هو الباوربوينت، هذا هو الشابتر الاول ديالو. كومون كريي اون نوفيل بريزونطاسيون ا بارتير دان موديل. ها هما عندنا لي موديل ديجا واجدين، مثلا هاد الصابون، ودير كريي، وهنا كتلقى ديجا واحد ديابوزيتيف ديجا عندها واحد الزويقه، تعزل انت الزويقه اللي بغيتي، وتقول هنايا مثلا كور بي بي تي. بي بي تي هو ليكستونسيون ديال لي فيشي باوربوينت. فوالا جات مزيانه، تقول بريزونتي باغ الاستاذ، تجينا صغيره باغ مسيو مطوي، وتبدا تانسيري لي ديابوزيتيف ديالك. دونك هنا ديجا عندنا هذاك لاغيغ بلون، ونقدر عاوتاني تبدل هذا الشيء. تبدل ما عجبكش راه غنوريكم كيفاش تبدلو، مي تنحاول ندوز على هذا الشيء بالترتيب، على هاد لي موني نحاول ندوز عليهم بالترتيب عاد باش ما فيا ما نزرب على هاد الشيء دغيا نساليوه. ما كنحاول باش ما ننسى حتى حاجه، باش ما ننسى حتى اوبسيون من هادو اللي عندنا هنايا. دونك هذا هو الشابيتر الاول. شكون اللي عنده شي كيسيون؟